أين الفحول الناحتون قريضهم في جبهة الأيام الحديثة؟ سقطت هوادئ شعرهم وتمزقت فعل فعول فاعلان فعيل البحتري ولاؤه للفرس لم يصدره فوق الرافدين النخيل. والأصمعي تساقطت أسنانه وأصيب بالصمم اللعين خليل بات النخيل أريكة بمقالنا قال القبول مقالة وأقول عبسية البعث البعوث بعثتها فتباعث البعثي والبعثو. بغداد روض ما به طير سجى بغداد سقف ما له قنديل ودعتها في الفجر وهي خميلة ودخلتها في الليل وهي طهور. خيل البرامكة العظام تكسحت يا بؤس ملك ما حمته خيول ومصانع السياف أغلق بابها والخيل لم يسمع لها تصهيل نسفت قبور العارفين وليتهم عرفوا بأن مريده مقتول. الناس سدت أسنها عن عاصم فكلام سيد أمرهم تبديل ومنابر الثوار خيم فوقها ليل وليل الخائفين طويل. أبكيك يا بغداد أبكي قلعة كم طاف حول حصونها جبريل أنا ما عتبت على العمائم إنما أبكي زمانا ما إليه سبيل. يا سادن التاريخ زمزم مدمعي وارحل إذا ساق الرحال رحيل. هذه بلاد العرب لكن شيخها يقضي بأمر الروم فهو عميل. دخل المجوس ديارنا ودليلهم بكر خزاعة عامر وسلول نزعوا سيوف أمية وتقدموا يرقون كعبة هاشم يافيل وعوادل البطول فوق سريرهم يا أمة مقدارها برميل. أحكامهم فوق الرعية خنجر وخلافهم ما بينهم سجيل. صلبت على باب الخلافة ناصب وانساق للموت الجبان جميل. لا لم تكن ليلى العليلة وحدها فالكل في أرض العراق عليل.